السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم حراري. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم سلطة صبار بشكل راقي وجديد. ومعايا المكونات لا اول حاجه كنديروا هنايا 3 البصلات، يكونوا 2 كبار وحده درتها موين، وطبعا على حسب عدد الافراد وشحال غتستعملوا ديال الدجاج. كنتو غديروا 2 كيلو ديال الدجاج غادي ديروا كيلو ديال البصله. صافي كنقادها في الطنجره هي الاولى، من بعد كنجي كندير عليها كذلك عود ديال القرفه، وكنجي هنايا للدجاج كندير هنا دجاجه كندير عليها الكركم او الخرقوم، معلقه صغيره عامره السكنجبير او الزنجبيل كندير معلقه صغيره عامره كذلك، والابزار كندير نصف ملعقه صغيره، كنضيف الملح حسب الذوق، كندير شويه على البصله كذلك، والزيت كندير نصف كاس، كندير نصف الكميه زيت زيتون ونصف الكميه المتبقي كنديروا زيت نباتيه. صافي وكنجيب الزعفران شعره، الا ما متوفرش ممكن تستعملوا دامتي ديال الزعفران. صافي كنهز شويه وكنحطو على الدجاج، كنشرملو بهذه الطريقه هذه حتى كيدخل لهم الشرموله. طبعا ممكن كاين اللي كيستعمل غير الفخيضات ديال الدجاج والصدر هما باش كيعمر البسطيله. صافي كنخلطهم بهذه الطريقه وكنحطهم على البصله ديالي. وكنضيف باقه صغيره ديال المعدنوس وشويه ديال القزبر كنحطها جانبا. صافي كنردهم على نار مهيله وكنخلي الدجاج حتى كيطيب على خاطرو، ما كنضيفش ليه الماء لان البصله كتطلق الماء وكذلك الدجاج. صافي كنردهم على نار مهيله كما قلت لكم. صافي كما كتشوفوا هنا عندي نص كيلو ديال اللوز 500 غرام. سلقتها البارح وفسختها وغطيتها في واحد الزيف ليله كامله حتى كينشف من الماء. ودابا كندير الزيت في واحد المقله او كاسرونه وكنديرو في زيت بارده حتى كي يتحمر ليا على خاطرو. صافي كما كتشوفوا راه كندير في زيت بارده. دابا شعلت عليه كنخليهم حتى كيتحمروا على خاطرهم، ونوريكم كيفاش كيصبح اللون ديالهم باش كنحيدوهم من الزيت. صافي كما كتشوفوا راه مازال ما تحمر ليا اللوز ديالي، قرب يتحمر كنخليه مازال شويه الزيت. صافي من بعد ما كنحصل على هذا اللون كنحيدو مباشره وكنديروه في واحد البابي سيرفيت باش يشرب لينا داك الزيت منه.
كيطيب ليا الدجاج باش كنعرفو طاب كنخشي فيه موس وكنحيدو الى لقيتو طاب. كيطيب بسرعه. كنحاول نحيد منه ديك البصيله، كنخليها مازال هي تنشف. فقط الدجاج اللي كنحيد باش نخليه يبرد باش نفرتوه. صافي هاد البصله ديالي كنخليها مازال تقلى شويه حتى كتدبل مزيان، ومن بعد كنبدا كنضيف ليها البيض. كما كتشوفوا انا اللوز ديالي راني هرمشته بهاد الطريقه هادي بهاد الاله. كنزيد نهرمش واحد شويه. صافي وكنتوقف. هاد الاله هادي ما كطحنوش بزاف كما كنديروا ديال الضو، فقط غير كتهرمشوا كما كتشوفوا. صافي دابا كندوز باش نحضر البيض اللي غادي نضيف على البصله ديالي اللي خليتها كتشحر. كندير 4 ديال البيضات، وطبعا على حسب شحال ديال الدجاج درتو. صافي كنحاول نخلطهم جيدا، وكنبدا كنضيف بشويه بشويه وانا كنحرك حتى كيتجانس البيض مع البصل ويبان ليا نشف اللي كنتوقف. كما كتشوفوا هذا هو الدجاج، رانا نقيته من العظام ديالو، كنحطو جانبا. وكنجي هنا باش ندير اللوز ديالي اللي هرمشت معاكم. كنضيف ليه السكر الثقيل، ما تضيفوش السكر الخشن. كنضيف 4 ديال المعالق. القرفه كذلك كنضيف معلقه كبيره. كنضيف واحد الصافيه ديال السكر بنكهه زهره البرتقال. كنخلطهم. صافي وكنضيف ليه الزبده المذابه اللي كنكون حيدت منها، خليتها حتى نشفات من الماء وصبح اللون ديالها بني.
كنضيف جهد نص كاس ما عامرش ديال الزبده المذابه، فقط غير يتعلق لينا اللوز وكنتوقف. ودابا كندوز للطعمار. كما كتشوفوا راه كلشي واجد عندي، الدجاج والعقده ديال اللوز، او ماشي عقده غير هرمشناه، وهنا شويه ديال السكر اللي طحنته كذلك، وهنا كما كتشوفوا البصله اللي صايبت معكم مع البيض، وهنا شويه ديال الزبده اللي ذوبت. وكنجيب واحد صفار بيضه باش كنسد الورقه. صافي كنجي هنا كنجيب هذا المول هذا وكنجبد الورقه ديالي. الورقه ممكن تحضروها في البيت وممكن تشروها، انا شريتها جاهزه. صافي كنهز وكنغطي، كنحاول نسونطريها في الوسط وندخلها مزيان في المول بهذا الشكل هذا. صافي وكنحطو، كنجيب معلقه كنحط العقده ديالي، او كما كتشوفوا هاد البصله مع البيض اللي صايبت معكم، كنحاول نقادها في التحت. نحاولوا دائما نجيبوها دائريه، ودابا كنجيب الدجاج اللي قطعناه بهذا الشكل هذا، نحاولوا نضغطوا باش تجينا مقاده والحشو يقيس لينا بعضياتو. صافي كنجيب كذلك اللوز اللي صايبت معاه شويه ديال السكر، المسكه الحره، وكذلك درت معاه واحد الساشيه ديال زهره البرتقال. نحاولوا نقادوه. نجيب شويه ديال السكر ونديرو من الفوق، والسكر كيبقى حسب الذوق، بغيتوها تجيكم حلوه بزاف، بغيتوها غير شويه، كيبقى حسب الذوق. صافي كنجيب انا هنا هاد الصفار ديال البيضه وكنبدا كنسد الورقه ديالي. وكنجيب ورقه اخرى كنديرها عليها بهذا الشكل هذا وكنقلب، كنحاول نحط ونسدو بنفس الطريقه. وحنا كنعاونو بشويه ديال الصفار ديال البيضه، حاولوا ما تجيبوش الثنيات كبار
باش ما تجيكمش غليظه من التحت. صفار البيضه يلا الجهد فاش كنقيسو الشيته ديالنا غير باش تسد لينا الورقه وما تبقاش دايره لينا كما كتشوفوا. كما كتشوفوا واش كنساليها وكنحطها في الطاوه، كندهنها بالزبده، ندهنها بالزبده من الفوق ومن الجناب وكذلك من الداخل. نسيت ما وريتكمش ان كدهن من الداخل اللي كنحطوا فيها الحشو. صافي كنستمر بهذا الشكل هذا. نوريكم وحده اخرى. كنجيب المول كما قلت لكم، كنجيب الورقه ندخلوها مزيان، نحاولوا نقادوها. كنجيبوا البصله ديالنا، الشرموله، وكنحطوا في الوسط. نحاولوا نقادو حتى كتقيس الجوانب، كنحسوها قاست المول باش تجينا قاده. صافي كنتوقف. كنجيب الدجاج ديالي كذلك وكنحطو بنفس الطريقه. نحاولوا نقادوها. وكنجيبوا اللوز ديالنا، اللوز والسكر كيبقاو حسب الاختيار شحال الكميه اللي بغيتو تستعملوا فيهم، واش بزاف ولا شويه. بنفس الطريقه كنجيب صفار ديال البيضه وكنبدا كنسد الورقه. كنديمو ليها، كنحيد هاد اللي زايدين وكنجيب ورقه اخرى وكنديرها ليها. كنحاول ندهن بالزبده صافي وكنحط. كنحاول ندهنو دائما بالزبده. وهنا نبدا نستعمل صفار بيضاء كما قلت لكم، غير نقيسو وانا غاديه حتى نسدها. نستمر بهذا الشكل هذا حتى كننتهي منهم كاملين وندخلهم للفرن يطيبوا لي على درجه حراره 180
من التحت ومن بعد نشعل عليهم من الفوق يتحمروا صافي. وكتكون البسيطلات ديالنا واجدين، ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم.